الرجل الثقيل إذا لقيتيه امسكي فيه بإيديكي وأسنانك. ليش؟ لأن هذا الرجل إذا وقع في حبك، إذا وقع في حبك سيبقى ثقيلا مع كل النساء وطفلا بين يديك. الله. يعني هو ما رح يخسر هيبته مع الناس، هو مع الناس زي الألف. When it comes to you بيتجرد. ممكن يبكي قدامك، ممكن يحكي لك عن نقاط ضعفه، ممكن يعبر لك عن حبه وعن شغفه والى اخره. هذا الحكي ما بيطلع منه بالعادة لانه ثقيل. طبعا. معاكي لا، هذا الرجل بهذا المعنى والمنحنى من الثقل، المنحى من الثقل، امسكي فيه. لما قدامك انت تحديدا ومعاكي بيعبر وبيحزن وبيحكي عن نقاط ضعفه او بيحكي عن مراحل صعبة بحياته، كوني اكيدة انه هذا معناه حب. طبعا، لانه هم ما بيرتاحوا. لا. هو ممكن يطلع مليون ألف طلعة ما يعبر فيها عن ولا مشكلة صايرة معه، لا بالشغل ولا مع أهله ولا يعني خلص يكون كتوم وبيمثل قدام الناس إنه مبسوط. بس لما عندك يبدأ هيك يفتح الجروح، ينخ، هاي معناتها حب. صح.